نطرقوا الموضوع نتاع تعقاب الوقت. راح يعقب في الوقت، يقول لك راني نعقب في الوقت، راك تعقب في عمرك. يا راك تعقب في العمر تاعك، تعقب في عمر في وقتك. على بالكم باللي كنت تعيش 60 عام يا والله 80 عام، اقسمها على اثنين، على خاطر في الليل راك بيت وفي النهار حي، تعيش 40 منها 15 نتاع الصغر، شحال تبقى لك؟ تبقى لك 40 25 كذا. زيد نحملها الزواج، زيد نحملها العسكر، تعقب l'armée، زيد نحملها تلقى روحك عايش. المهم عامين ولا ثلاث اللي عقبتهم زين صح مع روحك، راك عقبت عمرك، ما عقبتش الوقت، عمرك كامل راك عقبته. وراني عقبت الوقت، شكون راك رافد مصحف تاع القران، ماكش راك رافد مثلا رافد سبحه وتسبح يا ولد عندك هكذا تقول فيه راه هكذا، نروح عندهم نعقبوا الوقت، يلا نروحوا لل marché نعقبوا الوقت، يلا يا خويا نروحوا لهي نروحوا للحديقه الفلانية نعقبوا الوقت، يلا يا سيدي يا جنيه الوقت. يا الوقت عند الصينيين واليابانيين بالدراهم، يا تريح مع دكتور والله تريح مع بروفيسور ثم باش.